تمام، برجع لك يا اخوي والله. لكن يا تكنو، الشغلة دي جاية تجدد، اقسم بالله السودان ده ربنا يصلح الحال. الشغلة دي كانت مجدد يا اسماء. كتمت لما انقلب. والله ربنا. السلام عليكم. عليكم السلام كيف ورحمة الحال؟ كيف؟ ان شاء الله كويسين. اخبارك كيف عامل؟ تمام؟ تمام. الحمد لله والله. الحمد لله. طبعا انا جيت مرة كده بس وسمعتكم وانت تتحدثوا كده عن السودان وعرفتكم انكم سودانيين. هاي سودانيين، حبابك يا اخوي، اتفضل يا. لا لا لا، لا، انا ماشي يا زولي، وصف لي برج ايفل بس ما قصرتم. داير تمشي البرج؟ برج بس. ليه ما ساكن في باريس؟ انت ما بتعرف البرج؟ لا جاي من لا لا القرى لا ولا شنو؟ لا لا، انا امس ده جيت من السودان. 200. امس ده، امس القريبة دي. وجيت كيف؟ يا زول، انا ذات جيت كيف ما اعرف. بلد دي كتمت. خرطوم ده ما سكنوا فيها الا الكدايس والفيران. لا يا سلام يا والله أخي. بس وصف الحمد لي لله بس. السلام. الله اقعد. يسلمك. اقعد. لا لا لا، انا ما داير اقعد يا زول، وصف لي بس طوال انا ماشي. معك تليفون؟ هاي معي تليفون. هاي خلاص. ليه؟ سجل العنوان، اسجل لك العنوان عشان تقدر تمشي تخش ال GPS. بس ده شنو كمان؟ ما العنوان عشان تقدر التليفون. لا لا يا زول، انا بمشي كده بس، وصف لي كده بس، يمين شمال كده انا بمشي. ما هنا الحق ما واحد هنا وهناك، لكن يا اخوي. كيف يا زول؟ انا شفت من كلاكله ده ها. ليه بحري قاعد تمشي كده بس من غير GPS، تقول انت. عارف يعني انت داير تمشي بنفس ال system؟ نفس ال system. والله يا اخوي الشغلة دي، يلا اقول لك شنو. اها. انت قوم امشي عديل بالشارع ده دغري، شفتها؟ ايوه. تقوم تشيلها سيافي. سيافي كيف يعني؟ نمشي كده ولا كيف؟ اي ما تشكو سيافي كده تمشي. يتلقى لك صينية كده كبيره، اقيف في نص الصينية 5 دقائق، وقفت ال5 دقائق كده بس، في حيطة جنبك، عمارة كده طويله، تمشي تجيب كده تتكى في العمارة دقيقة واحدة، ثاني تكون شنو؟ تشيلها بالجنبه بالجنبه، لا بنص الشارع لا يا بنص زول ده وصف الشارع. شنو يا راجل؟ لا، ما هنا الوصف بتاع البلد ده زي ده بس. يعني كده لازم ننتظر في الصينية 5 دقائق؟ لازم تنتظر 5 دقائق. انتظرت 5 دقائق، ثاني تمشي تتكى في الحيطة دقيقة واحدة، تقوم. اسمع كده، خلينا برج ذاته، خلينا اقرب سفينة راجع السودان وين؟ لا، ما ترجع السودان. لا لا لا، هذا البلد دقيقة. ما ما عشان كده انا قلت لك أها. هنا وهناك ما واحد، هنا ده لازم تستخدم ال GPS ده، عشان كده من الاحسن. خلاص، تمام. دخل العنوان. سجل. okay. معقولة يا اخي؟ دقيقة. بس انت خلاص كده اضغط فيه وبنصحك يعني. خلاص تمام. ما تقعد تشرب معنا قهوة. لا لا، شكرا. الله يخليك. يلا يا أخوي. يلا بالسلامة. لكن تكون جاي كيف بس؟ لا انا ذاتي ما اعرف.